السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن هذه السلسلة سلسلة تعلم اللغة العربية، إنما فقط أريد منها أن نتعلم القراءة والكتابة ليس أكثر، وبالتحديد أن نتعلم قراءة القرآن. سأبدأ بهذه السلسلة على الطريقة القرآنية، أي أبدأ بجمل هامة نذكرها دائما وببعض الآيات القرآنية، من خلالها نتعلم الأحرف ثم نتعلم قراءة القرآن. فلقد رأيت الكثير ممن يستطيع التكلم باللغة العربية ولكن لا يستطيع القراءة والكتابة، وعندما كنت أسألهم هل تقرأ القرآن يقول إنني لا أستطيع القراءة ولكني أستطيع التكلم بها. ومن هذا الباب أردت أن نبدأ بتعلم الأحرف وكيفية أن نقرأ، ليس إلا. فإن كنت من الذين يقرؤون القرآن فلا تبخل على غيرك في هذا الفيديو بأن ترسله له علّه يبدأ التعلم معنا ويقرأ القرآن. سنبدأ بإذن الله. أهم 3 أحرف. إن هذه الأحرف الثلاث هي من أهم الأحرف عند كل مسلم، وسنعلم ذلك في نهاية الفيديو إن شاء الله. الحرف الأول هو الألف. والحرف الثاني هو اللام. والحرف الثالث هو الهاء. ألف لام هاء. ألف لام هاء. ألف لام هاء. وهذه تقال في اللغة العربية الشدة، ويأتي معناها هو على التالي. هذه فقط لنتعلمها من باب العلم بداية، ثم عند تطبيقها في القراءة وفي قراءة القرآن سوف نحفظها بشكل تلقائي، ولكن الآن أوضح معناها. هي تعني أنه لنفترض أنها على حرف اللام هكذا، يكون معناها هذا لام زائد لام، أي جمعت فيها لامين. عندما ترى هذه شدة موجودة هكذا فهذا يعني أن هناك لامان في لام واحدة. والآن نبدأ بحرف الألف. الألف يأتي على هذا الشكل بداية، أي تأتي عليه هذا الشكل، وهذه تسمى همزة. أيضا لا يجب عليك بداية الأمر أن تحفظها، لكن سوف تحفظ كيف تلفظ الألف عندما تجدها بشكل تلقائي شيئا فشيئا. أيضا خذها من باب العلم وسوف تأتي حفظها شيئا فشيئا. ألف عندما تأتي بهذا الشكل نلفظها آ. عندما تأتي هكذا تكون إي. وأكثر انتشارا في القرآن وفي الحياة العامة في الكتابة هو هذا الألف، أي أنه دون همزة. ويكون في القرآن على نوعان.
صغير وكبير، تراه كبيرا وتراه صغيرا، وسوف نأتي أيضا على شرح ذلك عندما نبدأ الجمل القرآنية. أما هذا الشكل فهو فقط يكون في الرسم القرآني. هذا الشكل من الألف يكون فقط في الرسم القرآني. مثال عليه هو عندما نكتب كلمة الله، تأتي في الرسم القرآني هكذا. فأنت ترى هذا الألف، هذا الألف فقط في الرسم القرآني. وأقصد في الرسم القرآني ليس في القرآن، ولكن عندما يخطط كلمة الله تراها في بعض الأحيان هكذا. لا يهم أن تحفظه، ليس من المهم. ونأتي إلى الحرف الأخير ولا وهو هذا. أيضا هذه تسمى ألف مقصورة، تأتي دائما في آخر الكلام، تأتي دائما في آخر الكلام. إذن أ إي أ أ هذا يأتي مع هذا في نفس اللفظ، ولكن فقط الشكل، فقط الشكل. والآن نأتي إلى الحرف الثاني. سوف تجد أن ما أقوله كثير، لكن أنت الآن بمجرد أنك تأخذ المعلومات وتضعها في عقلك، ليس المهم أن تحفظها كلها. ربما إن سمعت مرة ومرتين وثلاث سوف تحفظها، ولكن عند التطبيق سوف تجد كل ما نقوله. بداية الآن مجرد أن يكون لدينا هذا العلم. الحرف الثاني هو حرف اللام، حرف اللام، وهو يكتب هكذا. الحرف الأول هو اللام، له 4 أشكال. الشكل الأول هو هكذا، وفي الكتابة أيضا يكتب هكذا. مثالا هكذا، هذا اللام، ثم يأتي اللام الآخر بجانبه، ثم تأتي الهاء. الشكل الثاني في كتابة اللام هو هكذا، ويلفظ في القراءة ال، يلفظ ال. هذا يأتي في أغلب الأحيان في بداية الكلام عندما يكون هناك إلا. قلنا هذا الحرف يكون إي، إلا. الثالث هو هكذا، هذه الكلمة. سلمى، سلمى. لا يهم أن تحفظ الكلمة أو شكلها أو الأحرف، يهم أن ترى هذا الحرف ال. رأيت؟ كتب مثل هذا. أما هذا الأخير فهو تراه كثيرا في الرسم القرآني أيضا، أو في القرآن تراه عندما تكون مثل هذه لا تكتب هكذا، إنما هذا يكتب هكذا، فترى هذا ال هكذا.
ستراه كثيرا في القرآن الكريم. ونأتي إلى الحرف الثالث وهو الهاء. الهاء، وتقرأ ها. ها تأتي في أول الكلام هكذا هكذا. في وسط الكلام عندما يكتب الناس في العامية يكتبونها هكذا. سهل. ها ها. وفي نهاية الكلام تكتب هكذا. مثال: لام هاء له. هذه هي الهاء. أما الهاء التي في وسط الكلام فتراها في القرآن هكذا حصى. تراها في القرآن هكذا. هذه لا تجدها في القرآن، إنما في الحياة العامية. أما الهاء في وسط الكلام تجدها هكذا. مثال نفس المثال يكتب هكذا. تكون هكذا. سهل. إذن نعود لبداية الكلام. أ ألف أ إي أ وهذا يكتب في القرآن أيضا أ. اللام ال لا يتغير، فقط الألف التي لها تغييرات. ها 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 ها. وقلنا هذه الهمزة شرحناها، نقولها من جديد. عندما تكون من أعلى آ، تكون من أسفل إي، ثم يأتي لها أيضا شروحات أخرى، لكن سوف نتكلم اليوم فقط بالبداية، نتعلم شيئا فشيئا ومن ثم نأتي للتفصيل. وهذه شدة لا ننساها، احفظ شكلها، فعندما تجدها في الكلام تعني أن هناك لامان ألفان هاءان. بمجرد أن رأيتها اعلم أن هناك حرفان مع بعضيهما دمجا. بدلا أن تكتب هكذا تكون لام وعليها شدة. والآن نأتي للأمثلة. الألف الذي قلنا أنه لا نجده في القرآن لا نهتم به. يهمنا الآن هذه الأشكال الثلاثة. ومن اللام هو أشكالها كلها سوف نحفظها. والألف اليوم سوف نحفظ 3 أشكال، هو هذا وهذا وهذا. اليوم هذا ليس موجود في المثال، ولكن سنحاول أن نعطي مثالا عليه، ولكن أريد أن نحفظ جملة. الجميع يحفظ هذه الجملة، الجميع يحفظ هذه الجملة، ولكن اليوم سوف نتعرف على أحرفها، وبهذا يكون جميع من رأى الفيديو خرج من هذا الدرس وهو يحفظ 3 أحرف، بقي أن يتعلم كتابتها. والآن سوف نبدأ بالتطبيق
ما قلناه. نكتب الألف هكذا. سوف نبدأ بهذا هكذا. يكتب على السطر. نكتبه مرة ثانية. سهل جدا ولفظه سهل. ثم نأتي إلى هذا، نكتبه هكذا والهمزة تحت السطر. إي إي. الهمزة سوف نكتبها بشكل كبير حتى تظهر معكم. سوف نكتبها هنا هكذا. أما هذا لفظ هذا وهذا تقريبا نفس اللفظ، ولكن كثيرا ما يأتي في بداية الكلام مع همزة، وفي وسط الكلام لا يأتي مع همزة، يأتي هكذا. وأقصد في وسط الكلام أنه عندما يأتي مثل كلمة سلام. كلمة سلام في وسط الكلمة، فلا تأتي مع همزة، تأتي هكذا. الحرف الثاني اللام نكتبه هكذا. ال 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 ال. الحرف الثالث ها. ها. ويمكن أن تكتب هذه أيضا هكذا. ها. ها. سوف نأتي إلى الجملة، والتي هي أهم جملة عند كل مسلم، هي أساس حياة كل مسلم، هي هذه الجملة. سوف نكتب اليوم نصفها، وسوف نتعلم شيئا فشيئا تتمة أحرف النصف الآخر من الجملة. نأتي بحرف اللام، نكتبه هكذا لا، ثم الألف، فنقول لا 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 لا. الآن نأتي بهذا الحرف هذا إي، ثم هذا إل، ثم نأتي بالهاء نكتبها هكذا إله إله. أصبح لدينا لا إله. والآن نكمل، نأتي ب إي، نأتي بهذه اللام. يمكن كتابة هذه اللام، ولكن حتى نبدأ برؤية اللام التي نراها في القرآن، فنأتي بهذه اللام هكذا، تأخذها من الأعلى ثم تميل فيها، ثم يأتي حرف الألف هذا
ليوضع هكذا، فتكون إلا. والآن الألف هذه، اللام، نأخذ في واحدة اللام الثانية جانبها، ثم نأخذ هذه أو هذه، ولكن هذه الكتابة دمجت بهذه اللام، فأنت عندما تأتي بهذه اللام تضعها هنا فتكون على هذا الشكل، هذا الشكل ده، ثم هكذا. الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إذن أهم أحرف عند كل مسلم هي الألف، اللام، الهاء. لماذا؟ نكتب بها لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أمثلة أخرى: هذه الحرف الثاني، نأخذ اللام هذه أو هذه، سنكتب هذه لأنها أكثر انتشارا في القرآن، ثم الألف مرة أخرى، إلا. نأخذ كلمة أخرى، نضع هذا في لون آخر، نأخذ كلمة أخرى ألا وهي لها، كلمة لها. لها هنكتب لام ثم هاء ثم ألف. لها، لها، ال ها آ، لها، لها. المثال الثاني له، لام ثم ها، له، له. هذا كان كل شيء لهذا اليوم، وأرجو أن نتدرب على هذه الجملة، أن نكتبها كثيرا. نتدرب على الأحرف آ، ال، ها، نتدرب عليهم، ونتدرب على أن الشدة أنها تأخذ حرفين، ونتدرب أيضا على كتابة الجملة حتى كل مسلم يعرف يكتبها ويقرأها. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وبهذا نكون قد أنهينا درسا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.